لنفترض أن الرسول أمرك أن تقوم بعمل يخالف أوامر الله، هل ستطيعه في هذه الحالة أم ستعصي أوامره؟ لنفترض أيضا أن الرسول كانت له بعض الأعمال التي تخالف أوامر الله، هل ستتأسى به في هذه الحالة أم لا؟ لا يمكن لرسولنا الكريم أن يخالف أوامر الله، لا يمكن لنبينا العظيم أن يعصي أوامر الله، لا يمكن لمحمد صلى الله عليه وسلم أن يناقض أوامر الله. في هذه الحلقة سأتحدث عن الفرق بين طاعة الله وطاعة الرسول، وسأقدم لكم عدة أوامر لمحمد تناقض أوامر الله، وأيضا بعض أعماله التي تخالف أقوال وأوامر الله. في الحلقة السابقة تحدثت عن التأسي بالرسول، وناقشت سؤال: هل من واجبنا التأسي بجميع أعمال محمد أم ببعضها فقط؟ وأرجو لمن لم يشاهد الحلقة السابقة أن يشاهدها قبل مشاهدة هذه الحلقة. الجدل الثاني: لا يمكن طاعة الرسول. لنفترض أن هناك حاكم بعث رسولا لقائد جيشه كي يوقف الهجوم ويعود بالجيش فورا إلى الوطن، وفعلا وصل الرسول وأعطى الرسالة لقائد الجيش الذي أوقف الهجوم فورا واتجه بالجيش إلى أرض الوطن. السؤال هنا: هل هذا القائد أطاع الرسول الذي سلم إليه أمر الحاكم أم أنه أطاع الحاكم الذي بعث الرسول؟ هل الطاعة تكون لمن أصدر الأمر أم أن الطاعة تكون لمن نقل الأمر؟ من المؤكد أن الأمر الذي نفذه القائد لم يأتي من الرسول وإنما من الحاكم، فهل يصح لنا أن نقول أن هذا القائد أطاع أمر الرسول؟ هذا الرسول لم يصدر أي أمر، فكيف للقائد أن يطيعه وهو ليس صاحب الأمر؟ الحالة الوحيدة التي يمكن فيها للقائد أن يطيع أوامر الرسول هي إن كان الرسول قد أصدر أوامر منفصلة عن أوامر الحاكم. لا أعتقد أن هذا المثال يحتاج لأي توضيح، ولكن سأوضحه على أي حال. المسلمون على يقين أن محمد هو رسول من عند الله يحمل رسالته وينقل أوامره ولا يتكلم إلا بوحيه، أي أن محمد لا يخطئ ولا يتكلم من عنده ولا ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. المشكلة أن هناك العديد من الآيات التي تأمر بطاعة الله وفي نفس الوقت تأمر بطاعة الرسول، والسؤال الذي خطر على بالي وأنا أقرأ مثل هذه الآيات هو: كيف للمسلم أن يطيع الرسول؟ أين هي أوامر الرسول؟ أليست أوامر الرسول هي أوامر الله؟ ألا ينقل الرسول أوامر الله للناس كما هي ولا يزيد أو ينقص أي حرف منها؟ فكيف للمسلم أن يطيع الرسول والرسول لا أوامر له من الأساس؟ من المؤكد أن آيات القرآن ليست أوامر الرسول، بما أن جميع المسلمين متفقون على أنها كلام الله، ولكن ماذا عن الأحاديث التي نسبوها لمحمد؟ هل هذه هي أوامر الرسول يا ترى؟ للأسف جميع الفقهاء ومعظم المسلمين أقروا على أن الأحاديث مثل القرآن هي وحي من عند الله وليست من عند محمد، وبذلك وضعوا أنفسهم في موقف حرج عندما أقروا أن الرسول لا يمكن أن ينطق عن الهوى أو أن يصدر أوامر منفصلة عن أوامر الله. وهنا أسأل نفس السؤال: كيف يطيع المسلم الرسول؟ أين هي أوامر الرسول من الأساس؟ كيف للمسلم أن يطيع أوامر الرسول والرسول لا أوامر له؟ بالنسبة لمن سيقول من يطيع الرسول فقد أطاع الله، هذا لا يجيب على سؤالي. لو الرسول جاءك بأمر من عند الله وأنت أطعته، إذن أنت أطعت أمر الله وليس أمر الرسول، لأن هذا أمر الله وليس أمر الرسول. لو الرسول يأمر بما يأمر به الله، إذن هو لا أوامر له من الأساس، وكل من يطيع هذه الأوامر فقد أطاع الله ولكن لم يطع الرسول. فكيف للمسلم أن يطيع الرسول؟ الحالة الوحيدة التي يمكن للمسلم فيها أن يطيع أوامر محمد هي إن كان محمد يأمر بما لم يأمر به الله، أي أنه ينطق عن الهوى ويتكلم بما لم يوحى إليه. ولكن حتى لو كانت الأحاديث الصحيحة هي أوامر محمد، لا يمكنك التأكد دون أدنى شك أن هذه الأحاديث لم تتعرض للتزوير أو التحريف أو النسيان.
فهذه الأوامر لم تصدر عن محمد مباشرة، وإنما نقلت إليك عن فلان أن فلان سمع من فلان أنه قال لفلان أن فلان سمع محمد يقول كذا وكذا أو يفعل كذا وكذا. وأنا لا أمزح ولا أبالغ عندما أقول كذا وكذا، فهناك العديد من الأحاديث الصحيحة التي جاء فيها ذكر كذا وكذا. فهل مصطلح كذا وكذا يعتبر وحي من الله؟ لنفترض أن نفس الحاكم أراد أن يبعث الرسول برسالة شفوية إلى قائد جيشه كي يوقف الهجوم ويعود إلى الوطن، ولكن هذا الرسول نقل هذه الرسالة الشفوية إلى رسول آخر كي يبلغها للقائد، والرسول الذي بعده أيضا نقل هذه الرسالة الشفوية إلى رسول آخر كي يبلغها للقائد، وهكذا تكرر الأمر عدة مرات حتى وصل الرسول السابع إلى قائد الجيش وبلغه الرسالة الشفوية كما يتذكرها. كيف يضمن القائد أن أي من هؤلاء الرسل لم يحرفوا محتوى الرسالة أو ينسوا بعض تفاصيلها أو يضيفوا إليها ما لم يقله الحاكم؟ لا أعتقد أن هذا المثال يحتاج لأي توضيح، ولكن سأوضحه على أي حال. أنت القائد في هذه الحالة يا عزيزي المتفرج، فالأحاديث الصحيحة التي نقلت إليك لم تصلك من محمد مباشرة، وإنما عبر عدة أشخاص. لا يوجد ولا حتى حديث واحد عن محمد مباشرة، وإنما دائما توجد سلسلة من الرواة الذين نقلوا عن بعضهم البعض شفويا. لو كانت الأحاديث وحي من الله والرسول كان يبلغ وحي الله، إذن كل راو أصبح رسولا ينقل الوحي عن الرسول الذي نقل عنه. حتى لو افترضنا جدلا أن محمد فعلا لا ينطق عن الهوى، هل الرواة أيضا لا ينطقون عن الهوى؟ هل عائشة وأبو هريرة وأنس بن مالك وغيرهم لا ينطقون عن الهوى؟ هل هم معصومون من الخطأ والنسيان، خاصة إن كانوا من الجيل الثالث أو الرابع بعد موت محمد؟ عندما تريد أن تطيع أوامر محمد التي جاءت في الأحاديث، أنت تفترض أنه فعلا تفوه بها، وأن كل راو روى عنه لم يحرف أو يخطئ أو ينسى. كيف تضمن أنك لا تطيع أوامر أنس بن مالك أو زيد بن حارثة أو أبو هريرة أو زينب أو سودة أو عائشة أو عمر وهكذا؟ كيف لك أن تطيع الرسول وأنت لا يمكنك التأكد والتيقن من صحة أوامره؟ وهذا هو ما أعنيه بقولي لا يمكن طاعة الرسول. أولا لأنه لا توجد أي أوامر للرسول من الأساس، بما أن جميع أوامره المفروض أنها أوامر الله وليست أوامره هو شخصيا. وثانيا لأنه لا يمكنك أن تضمن أن الرواة الذين نقلوا إليك أوامر محمد المزعومة لم يخطئوا أو يزوروا أو يغيروا أو ينسوا. لو كنت مقتنعا أن القرآن والأحاديث كلاهما وحي من عند الله، إذن أنت لا يمكنك أن تطيع الرسول، لأن هذه الآيات والأحاديث التي تطيعها ليست أوامر الرسول وإنما أوامر الله. قل لي بصراحة، كيف تطيع الرسول؟ كيف تطيع من لم يصدر أي أوامر من عنده؟ كيف تطبق آيات طاعة الرسول؟ أم أنك تمر على هذه الآيات دون أن تفهمها أو تعيها؟ الجدل الثالث، طاعة الله أم طاعة الرسول؟ المسلمون يعتقدون أن أوامر محمد لا يمكن أن تخالف أوامر الله، لا يمكن لأقوال محمد أن تخالف شرع الله، ولا يمكن لأفعاله أن تناقض أوامر الله. وعندما يكتشفون وجود أي تناقض بين أقوال وأفعال محمد وأوامر الله، فإنهم إما يبررونها أو يغضون أبصارهم عنها ويكنسوها تحت السجادة. الآن سأقدم لكم بعض أقوال وأفعال محمد التي تناقض القرآن. وقبل أن أبدأ، لكل من يتهمني بالافتراء على محمد وتشويه سيرته العاطرة والكريمة والمقدسة، جميع الأمثلة التي أتيت بها والتي سآتي بها موجودة في صحيحي البخاري ومسلم وغيرهما من الكتب الصحيحة، وأيضا موجودة في القرآن نفسه. الأمثلة التي سأقدمها لكم ليست من تأليفي، وإنما هي في كتب أجمع على صحتها جميع فقهاء الأمة وكذلك معظم المسلمين. فإن كنت معترضا على أي من الأقوال والأفعال التي سآتي بها، هذا يعني أنك تنكر الحديث الصحيح وأنك مفارق للجماعة وبالضرورة كافر حسب آراء الفقهاء الحكيمة. لنبدأ ببعض أقوال وأوامر محمد التي تخالف القرآن.
أول حديث يقول: يجيء يوم القيامة ناس من المسلمين بذنوب أمثال الجبال فيغفرها الله لهم ويضعها على اليهود والنصارى. ظاهر هذا الحديث واضح ولا يحتاج لأي شرح أو توضيح. الله سيغفر ذنوب المسلمين يوم القيامة وسيضعها على اليهود والنصارى. أولا، هذا تناقض صريح ومباشر لمبدأ هام ومكرر في القرآن: لا تزر وازرة وزر أخرى، وتلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. لا أحد يحمل وزر أحد أو يعاقب على ذنوب وجرائم غيره، وهذا مبدأ رائع وعادل. ولكن هذا الحديث يخالف هذا المبدأ صراحة، لأنه يؤكد أن بعض الفئات ستحمل ذنوب غيرها وستعاقب على جرائم لم ترتكبها. وطبعا الفقهاء العباقرة رضي الله عنهم حاولوا التهرب من هذا المأزق عندما قدموا تبريرين محتملين لهذا التناقض. التبرير الأول أن الله لم يضع أي ذنوب على اليهود والنصارى، وإنما غفر للمسلمين ذنوبا لم يغفرها لليهود والنصارى. ولكن هذا تفسير فاشل، لأن الحديث يقول صراحة أن الله يضع نفس الذنوب التي غفرها للمسلمين على اليهود والنصارى. وأيضا هذا يعني أن الله يغفر للمسلمين ذنوبا كالجبال لمجرد أنهم آمنوا به وبرسوله، وليس لأنهم يستحقون هذه المغفرة، بينما لا يغفرها لليهود والنصارى رغم أنهم أيضا يؤمنون بالله ولكن ليس برسوله. كل من يؤمن بمحمد ستغفر له ذنوبه ولن يخلد في النار. كيف اختلف هذا المنطق عن منطق الإيمان بالمسيح كمخلص؟ أما التبرير الثاني فهو يقول أن هؤلاء اليهود والنصارى سنوا سنة سيئة وحملوا إثم كل من عمل بها، وهذا أيضا تفسير فاشل، لأنه يؤكد مخالفة هذا الحديث لمبدأ لا تزر وازرة وزر أخرى، كما أن هذا الشرح الفاشل يؤيد التناقض بحديث آخر صحيح: من سن في الإسلام سنة حسنة فعمل بها بعده كتب له مثل أجر من عمل بها، ومن سن في الإسلام سنة سيئة فعمل بها بعده كتب عليه مثل وزر من عمل بها ولا ينقص من أوزارهم شيء، وغيرها من الأحاديث الأخرى التي تؤكد هذه الفكرة. ولكن هناك فعلا آية في القرآن تؤيد هذه الأحاديث: ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم. هذا يعني أن هناك آيات في القرآن تؤيد هذا الحديث بينما آيات أخرى تناقضه. ثانيا، لماذا اليهود والنصارى بالتحديد؟ هل سيضع الله ذنوب المسلمين على اليهود والنصارى فقط دون الكفار والمجرمين والظالمين؟ شرح الحديث يقول: ولعل تخصيص اليهود والنصارى بالذكر لاشتهارهما بمعاداة المسلمين. كتاب هذا الشرح الفاشل يقرون أن ذنوب المسلمين ستوضع على الكفار بشكل عام، ولكن مصطلحي اليهود والنصارى استخدما بشكل مخصص لاشتهارهما بمعاداة المسلمين أكثر من الكفار. كتاب هذا الشرح يزعمون أن اليهود والنصارى يعادون المسلمين أكثر من الكفار. ثالثا، شرح هذا الحديث وغيره وجميع التفاسير مليئة بمصطلحات لعل ويحتمل وربما وحسب ما أرى والله أعلم وغيرها من المصطلحات التي تشير إلى تخمين وعدم ثقة مستخدمها. شرح هذا الحديث مثلا يقول: يحتمل أن يكون معناه كذا وكذا، أي أن هؤلاء الفقهاء الذين يقدسهم ويمجدهم معظم المسلمين ليسوا متأكدين من أي شيء يقولونه وإنما هم يخمنون. وكيف يتأكدون ولا توجد أي وسيلة للتأكد؟ ورغم اعترافهم الصريح بعدم تأكدهم إلا أن المسلمون يعتبرونهم معصومون من الخطأ، لدرجة أنه لا يمكن لأي إنسان أن يخوض في جدال مع أي مسلم تراثي دون أن يسمع الجملة الشهيرة: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون، على اعتبار أن آراء رجال الدين لها وزن أو قيمة أكثر من أي إنسان عادي. الحديث الثاني: المسلمون تتكافأ دماؤهم ويسعى بذمتهم أدناهم ويرد عليهم أقصاهم وهم يد على من سواهم، ولا يقتل مسلم بكافر ولا ذو عهد في عهده. المبدأ الذي يخالف القرآن هنا هو مبدأ لا يقتل مسلم بكافر، والذي تكرر في عدة أحاديث صحيحة. هل حقا نحتاج لتوضيح لماذا يناقض هذا الحديث القرآن؟ آيات تحريم قتل النفس مثلا لا تحدد ملة أو دين هذه النفس، مما يعني أن جميع الأنفس متساوية.
وآية القصاص لا تعطي أي استثناء، وإنما تقول بشكل عام وصريح أن النفس بالنفس أيضا دون تحديد ملة أو دين هذه النفس. وكذلك آية الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى لا تحدد ملة أو دين هذا الحر أو هذا العبد أو هذه الأنثى، مما يشير مرة أخرى إلى أن جميع الأنفس متساوية. ولكن في هذا الحديث نجد تناقضا صريحا يرفع قيمة حياة ونفس المسلم على غيره من البشر، ويؤكد أن المسلم لا يقتل بكافر، أي أن المسلم إذا قتل كافرا فلا قصاص عليه. وطبعا الفقهاء العباقرة حاولوا كعادتهم التهرب من هذا المأزق وتبريره. في هذه الحالة أضافوا كلمة واحدة في شرحهم حلت لهم هذه المشكلة فورا: الحربي. حولوا الكافر في هذا الحديث إلى الكافر الحربي، أي المعتدي الذي يبدأ بالهجوم. لن أنكر أن هذا الشرح جعل الحديث أقل شرا، ولكن لا تزال هناك بعض المشاكل. أولا، لماذا لم يذكر الحديث أن هذا الكافر حربي ومعتدي من الأساس؟ من أين جاءوا بهذه الإضافة؟ لماذا احتاج الحديث لشرح كي يبين معناه الحقيقي؟ المفروض أن السنة شارحة ومكملة للقرآن، والقرآن لا يمكن فهمه دون السنة والتفسير. ولكن هل الحديث والسنة أيضا يحتاجان إلى شرح ولا يمكن فهمهما دون هذا الشرح؟ لو كان الحديث يقصد الكافر الحربي لذكر منذ البداية كون هذا الكافر معاديا أو حربيا، ولكنه لم يفعل ذلك، وإنما عمم على جميع الكفار دون أي تحديد، وتوقع من المسلمين أن يضيفوا مصطلح الحربي بأنفسهم. ثانيا، ماذا عن المؤمن الحربي؟ هل قاتل المؤمن الحربي عليه قصاص حتى وإن كان من قتله مؤمنا؟ لو الإجابة نعم، إذن الكافر فعلا حياته لا قيمة لها مقارنة بحياة المؤمن، سواء كان حربيا أم غير حربي. أما إن كانت الإجابة لا، هذا يعني أن هذا الحديث لا يطبق ولا يفيد في أي شيء ولم يقدم أي شيء على الإطلاق. ثالثا، ويا للعجب، هناك آيتين تؤيدان ظاهر هذا الحديث، أن حياة الكافر لا قيمة لها مقارنة بحياة المؤمن، سواء كان حربيا أم لا. الآية الأولى: وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة، إلى آخر الآية. والآية الثانية: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. ماذا عن قتل الكافر خطأ؟ هل لأهله دية؟ هل لحياته أي قيمة عند المسلمين؟ ماذا عن قتل الكافر الغير حربي عمدا؟ هل مصير القاتل جهنم خالدا فيها؟ حتى وإن كان هذا الكافر حربيا، ماذا عن الكافر الغير حربي؟ الآيتان لم تحددا جزاء من يقتل الكافر خطأ أو متعمدا، سواء كان هذا الكافر حربيا أم لا. والمصيبة الأكبر أن تفاسير هذه الآيات رغم أنها تحتوي على تفاصيل كثيرة إلا أنها لا توضح أي شيء ولا تبين أي شيء على الإطلاق، وإنما تدخل القارئ في متاهة لا نهاية لها وحيرة شديدة تشعره بالغباء والجهل والحاجة اليائسة إلى رجال الدين. مثل كتاب التفاسير كمثل طالب يحاول كتابة موضوع تعبير مكون من 7000 كلمة قبل منتصف الليل، ولم يتبقى له سوى ساعة واحدة فقط، مما جعله يهلع ويكرر نفس الأسماء ونفس الأحداث ونفس المصطلحات ونفس التفاصيل عشرات المرات، وفي النهاية موضوع تعبيره لا معنى له ولا فائدة منه ولا نظام فيه. بدلا من كل هذه المعاناة والتألم، لماذا لا يحذفون مثل هذه الأحاديث ويريحون أنفسهم ويروحون معهم؟ لأنهم إذا حذفوا حديثا واحدا صحيحا فهذا اعتراف منهم أنهم ليسوا معصومين من الخطأ، وأن كلمة صحيح لا تعني أي شيء على الإطلاق. الحديث الثالث: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، فمن قال لا إله إلا الله فقد عصم مني نفسه وماله إلا بحقه وحسابه على الله. المبدأ الذي يخالف القرآن هنا هو إجبار الناس على الدخول في الإسلام غصبا عنهم، وطبعا هذا المبدأ يناقض عدة آيات في القرآن، منها لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي، ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين، لكم دينكم ولي دين، وغيرها من الآيات التي تشجع على الدعوة بالحكمة والموعظة الحسنة وليس بالسيف والإكراه. وطبعا كتاب التراث حاولوا مرة أخرى أن يبرروا هذا التناقض الصريح باستخدام عدة وسائل،
معظمهم ذهبوا إلى أن هذا الحديث خاص بقتال أبو بكر للمرتدين لأنهم امتنعوا عن أداء الزكاة، بينما ذهب البعض الآخر إلى أن آيات عدم الإكراه نسخت بآيات القتل والقتال والجهاد. أولا، قول أبو بكر في هذا الحديث ليس هو المهم، وإنما قول محمد هو المهم، بما أنه هو الوحيد الذي لا ينطق عن الهوى، وقول محمد يأمر بمقاتلة الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأنه رسول الله. ظاهر الحديث لا يعطي أي استثناء على الإطلاق، وإنما يأمر بقتال كل الناس بغض النظر عن ملتهم أو دينهم أو جنسهم حتى يقولوا لا إله إلا الله بأفواههم، ومن يقولها فلن يقتله محمد ولن ينهب ماله. وهذا هو الإكراه بعينه، لأنه لا يوجد اختيار سوى الدخول في الإسلام، وكل من يأبى يحارب ويقتل. بالنسبة لمن سيقول أنت فهمت هذا الحديث خطأ، فهذا الحديث يتحدث عن المعتدين والكفار الحربيين. ولكن لماذا لا يذكر مضمون الحديث هذا الكلام؟ لماذا يتوقع مؤلف هذا الحديث من القارئ أن يستنتج أن المقصود بالناس المعتدين والكفار الحربيين بدلا من أن يوضح ذلك من البداية؟ لماذا نحتاج إلى شرح وتوضيح لأي حديث من الأساس بدلا من أن يكون الحديث واضحا ومفصلا ولا يحتاج لأي توضيح أو أي إضافات؟ هناك احتمال من اثنين: إما أن مؤلف هذا الحديث كان يقصد المعتدين والحربيين ولكنه أساء التعبير، مما يعني أنه غير بليغ وغير مؤهل لوضع القوانين، أو أنه كان يقصد مقاتلة كل الناس دون أي استثناء وإجبارهم على الدخول في الإسلام، مما يعني أنه إرهابي ومجرم. ويا للعجب، هناك آيات في القرآن تؤيد ظاهر هذا الحديث في إكراه الناس على دخول الإسلام. مثلا: قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. وأيضا: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، وغيرها من الآيات التي قد تستخدم في الدفاع عن إجبار الناس على اعتناق الإسلام. ظاهر هذه الآيات والأحاديث يشير إلى أن المسلم من واجبه إكراه الناس على اعتناق الإسلام، وإلا فإنهم سيقتلون أو يدفعون الجزية. بالنسبة لمن سيقول أنت فهمت هذه الآيات خطأ، فهذه الآيات تتحدث عن المعتدين والحربيين. أنا لا آتي بهذه التفاسير من عندي، وإنما من كتب التفاسير التي يلجأ إليها معظم المسلمين عندما يبحثون عن تفسير آية ما. التفاسير تقول أن هذه الآيات تتحدث عن كل من لم يعتنق دين الإسلام من اليهود والنصارى والمشركين والكافرين، وأن المقصود بالفتنة الكفر والشرك. التفاسير تقول أن جهاد كل من لم يدخل الإسلام فرض على كل المسلمين. فلا تقل لي أنني أنا من أسأت فهم هذه الآيات، وإنما وجه اللوم إلى العلماء والفقهاء الذين يقرون ويؤيدون مثل هذه التفاسير. وأيضا: لماذا لا توضح الآيات هذا الكلام؟ لماذا يتوقع من القارئ أن يستنتج أن المقصود هنا هم المعتدين والكفار الحربيين بدلا من أن يتم توضيح ذلك من البداية؟ لماذا نحتاج إلى شرح وتوضيح لأي آية من الأساس بدلا من أن تكون الآيات واضحة ومفصلة ولا تحتاج لأي توضيح أو أي إضافات أو أي شرح؟ فكروا في الموضوع قليلا. لماذا يحتاج القرآن إلى شرح وتوضيح؟ لماذا كتبوا آلاف الكتب والمجلدات والأحاديث لشرح ما يزعمون أنه مفصل ومبين وواضح؟ كيف سيفهم المسلم القرآن دون شرح الفقهاء لآياته؟ لماذا يحتاج إلى شرح من الأساس؟ ثانيا، الغريب جدا في هذا الحديث هو أنه ليس على لسان محمد فقط، وإنما على لساني أبو بكر وعمر أيضا. عادة ما الحديث يكون مرويا عن محمد، أي عن قول قاله محمد أو فعل فعله، ولكن هذا الحديث بدأ بقول محمد ثم أضيف إليه قول أبو بكر. السؤال هنا: هل يعتبر قول أبو بكر جزء من الحديث الصحيح؟ أليس صحيح البخاري مكون من أقوال وأفعال محمد الذي لا ينطق عن الهوى؟ فما معنى وجود قول أبو بكر في هذه الحالة؟ هل أبو بكر أيضا لا ينطق عن الهوى؟ لماذا أضاف الفقهاء قول أبو بكر إلى نص الحديث؟ ولماذا يتعاملون مع قوله كأنه وحي من الله؟ على أي حال، من الواضح أن هناك تناقض صريح وواضح بين نصوص القرآن وبعض الأحاديث. عندما تجد أمر في القرآن يناقض أمر في الأحاديث، أيهما ستطيع؟ هل ستطيع أمر الله أم أمر محمد؟ هذا بالنسبة لأوامر محمد التي تخالف نصوص القرآن.
الآن سأقدم لكم بعض أفعال محمد التي خالفت نصوص القرآن لنرى إن كان المسلم من واجبه التأسي بها أم لا. أول مخالفة: محمد عدد ب9 زوجات في وقت واحد، رغم أن هناك آية حسب التفاسير تقيد عدد الزوجات ب4، إلا أن محمد تزوج ب9 نساء في وقت واحد وخالف نص قرآني لا يحق لأي مسلم مخالفته. ونحن نعلم جيدا أن هناك آية صريحة تأمر المسلم بالتأسي بمحمد، فهل بإمكان المسلم أن يتأسى بمحمد في هذه الحالة؟ هل بإمكان المسلم أن يعدد ب9 زوجات في وقت واحد تأسيا بمحمد؟ لو تأسى المسلم بمحمد وعدد بأكثر من 4 زوجات، إذن هو أطاع آية التأسي بينما خالف آية التعدد. ولكن لو امتنع عن الزواج بأكثر من 4 زوجات، إذن هو أطاع آية التعدد بينما خالف آية التأسي. في كلتا الحالتين المسلم يخالف نصا قرآنيا، إما التعدد أو التأسي. بالنسبة لمن سيقول الله ميز الرسول واختصه في هذا الشأن من أجل تحقيق عدة حكم وأغراض، أولا، هل هذا يعطي محمد الحق في مخالفة أمر إلهي؟ هل هذا يعني أن من حقه أن يخالف أي آية في القرآن مهما كانت لمجرد أنه مميز؟ هل من حقه أن يقتل أو يسرق أو يزني أو يشرب الخمر أو يأكل لحم الخنزير بما أنه مميز؟ هل لديه حصانة تحميه عند مخالفته لنصوص القرآن؟ حجة كون محمد مميزا تعطيه الحق في مخالفة أي نص قرآني، وسيبرر له المسلمون هذه المخالفات مهما كانت، وهم يدعون أنها ليست مخالفات من الأساس. ثانيا، كون محمد مميز يعني أنه لا يمكن للمسلم التأسي به. كما أوضحت في الجزء الأول، ليس من حق المسلم التأسي بمحمد في معظم تصرفاته وأفعاله وأقواله بما أنه رسول، وأيضا بما أنه مميز. كون محمد من حقه مخالفة القرآن يعني أن من حق أي مسلم مخالفة القرآن بنفس الطريقة تأسيا به. وما الذي جعله مميزا من الأساس؟ أليس الله هو من خلقه مميزا؟ أليس الله هو من اصطنعه لنفسه واختصه بالوحي؟ هل اصطفى الله محمد عن باقي البشر وهو يعلم مسبقا أنه سيخالف أوامره؟ ثالثا، بالنسبة للأغراض والحكم التي تزعمون أنها تبرر مخالفة محمد لنص قرآني، هذا لا يغني عن كونه خالف نصا قرآنيا. ولكن بغض النظر عن كونه خالف القرآن أم لا، دعونا نطلع على هذه الأغراض على أي حال. الغرض الأول: تبليغ الوحي. زعم بعض الفقهاء أن أحد الحكم من كثرة زيجات محمد هي نقل زوجاته للخاص والعام من أقواله وأحواله وأفعاله التشريعية، وأيضا أنهن كن يسألنه عما لا يجرؤ غيرهن على سؤاله. ولكن هذه الحجة تعني أن محمد لم يكن يبلغ الوحي لكافة الناس كما أمره الله، وإنما أوكل مهمة التبليغ إلى زوجاته. وبالفعل نجد أن هذا هو الواقع، فمعظم الأحاديث رويت عن راو واحد فقط، ومعظم هؤلاء الرواة كن زوجات محمد. وقد قدمت مثالا يفضح أسلوب نقل الأحاديث السيء في فيديو سابق بعنوان حقيقة أبو سلمة. هناك مشكلة ضخمة في هذا الغرض المزعوم. لو كانت زوجات محمد تنقلن بعض الوحي للأمة، فما معنى كون زوجة واحدة فقط تنقل حديث دون أن تنقله جميع الزوجات؟ ما معنى أن تنقل أم سلمة حديث لم تنقله أي زوجة أخرى؟ هل يختص محمد إحدى زوجاته ببعض المواقف التشريعية دون غيرها؟ أم أن محمد بلغ الوحي لهن جميعا وهن عجزن عن نقل هذا الوحي؟ أم أنهن بلغن الوحي للأمة ولكن لم يصل إلينا إلا بعض هذا الوحي؟ ولماذا نقلت عائشة أحاديث أكثر من غيرها؟ هل كان محمد يقضي وقتا أكثر عندها مقارنة بغيرها؟ أم أنها هي الوحيدة التي بلغت وحي محمد للأمة؟ حجة كثرة زيجات محمد من أجل تبليغ الوحي هي حجة فاشلة وتضع المسلمين في موقف حرج جدا. بهذا المنطق الأعوج، لماذا لم يتزوج محمد 1000 امرأة كي يبلغنا الوحي لأناس أكثر؟ لماذا توقف عند 9 فقط، بما أن كثرة الزوجات لها فائدة حيوية في تبليغ الوحي للأمة؟ الغرض الثاني: اكتساب قلوب الناس وتوطيد العلاقات. زعم بعض الفقهاء أن زواج محمد بأكثر من 4 أتاح له الفرصة لتوثيق صلته ببطون قريش العديدة، مما جعل القلوب تلتف حوله، وأيضا صار بينه وبين تلك القبائل قرابة بالمصاهرة، مما مكنه من دعوتهم لنصرته وحمايته. ولكن
هل هذا يعطيه الحق في مخالفة نصوص القرآن لأن لديه أغراض سياسية يحاول تحقيقها؟ بما أن قصص الأنبياء فيها عبر لأولي الألباب، يا ترى ما هي العبرة من كثرة زيجات محمد في هذه الحالة؟ بما أن محمد خالف نصا قرآنيا من أجل اكتساب القلوب وتقوية علاقاته وجيشه، هل هذا يعني أن من حق أي مسلم أن يخالف أي نص قرآني كي يكسب القلوب ويقوي علاقاته وجيشه؟ هل من حق المسلم أن يعدد ب9 زوجات لو رأى أن في ذلك منفعة سياسية له كما فعل محمد؟ بهذا المنطق الأعوج، لماذا لم يتزوج محمد 1000 امرأة كي يقوي علاقاته بجميع القبائل وليس فقط بقريش، وأيضا كي يحشد جيشا أضخم لنصرته وحمايته؟ لماذا توقف عند 9 زوجات فقط بما أن كثرة الزوجات تقوي علاقاته وتضمن له جيشا أضخم؟ أحد العبر التي يمكن استخراجها من موقف محمد في هذه الحالة هي أنه لا يمكن دعوة الناس إلى دينك بالحكمة والموعظة الحسنة إلا مع وجود جيش ضخم. الغرض الثالث إظهار كمال خلق محمد. زعم الفقهاء أن كثرة زيجات محمد أفادت إظهار كمال خلقه ورجاحة عقله ورسوخ علمه وسعة صدره وبالغ حكمته، وأيضا أنه استطاع أن يعطي كل واحدة من زوجاته حقها ويعاملها حسب ما يليق بها ويتناسب مع حالها مع تحقيق كمال العدل بينهن. ما هذا الغرض الغريب؟ ماذا استفاد المسلمون من هذا الغرض؟ الغرض الوحيد هو إشعار المسلمين أن محمد إنسان كامل وعظيم وخرافي لا مثيل له، وأنهم لن يستطيعوا أن يصلوا إلى كمال خلقه وعدله وحكمته أبدا مهما فعلوا. الغرض من هذا الغرض هو مدح محمد والتعظيم من شأنه وإبلاغ المسلمين أنكم لن تستطيعوا أن ترتقوا لمكانة محمد ولو حرصتم. الأغرب من ذلك وجود آية في القرآن تقول: ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم. وبما أن محمد استطاع بكمال خلقه وعظيم عدله أن يعدل بين النساء، إذن هو لا يخضع لآيات القرآن كما يخضع لها بقية المسلمين. هذه الآية المفروض أنها قانون مطلق لا يمكن خرقه، ولكن هنا نجد أن محمد استطاع بالفعل أن يعدل بين نسائه. هل الافتراض هنا أنه لا يستطيع أي إنسان أن يعدل بين 9 نساء إلا محمد؟ هل هذا تحدي؟ بهذا المنطق الأعوج، لماذا لم يتزوج محمد 1000 امرأة كي يتباهى بحسن خلقه وعدله؟ يا ترى كم عدد النساء اللواتي يستطيع محمد العدل بينهن؟ هل يستطيع أن يعدل بين أكثر من 9؟ ماذا عن 100 أو 200؟ هل هناك عدد زوجات أقصى يعجز محمد عن تحقيق العدل؟ هذه الأغراض الثلاثة لم تفد سوى في تأكيد أمرين: الأول أن محمد من حقه أن يخالف القرآن، والثاني أن القوانين التي تنطبق على كل الناس لا تنطبق على محمد. والسؤال هنا: هل من حق المسلم التأسي بمحمد في هذه الحالة؟ هل من حق المسلم أن يخالف القرآن تأسيا بمحمد؟ هل بإمكان المسلم أن يخرق قوانين مطلقة تشمل كل الناس كما فعل محمد؟ كما أوضحت منذ قليل، في كلتا الحالتين سيكون قد خالف آية من القرآن. المخالفة الثانية: محمد حرم ما أحل الله له. هناك آية تقول: يا أيها النبي لما تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. حسب التفاسير سبب نزول الآية كالتالي: محمد عاشر جاريته على فراش إحدى زوجاته وفي يومها، وهذه الزوجة رأته وهو يعاشر جاريته، مما جعله يخجل من نفسه ويحرم هذه الجارية على نفسه. المفروض أن معاشرة الجاريات والسبايا حلال للمسلم بما أنهن ملكا له، ولذلك أنزل الله هذه الآية كي يعاتب محمد على تحريمه لما هو حلال له من الأساس. نعم، حسب التفاسير هناك آية نزلت لأن محمد حرم على نفسه ممارسة الجنس مع جارية. بغض النظر عن سبب نزول هذه الآية، بإمكاننا أن نتفق أن محمد حرم ما هو حل له وهو يعلم مسبقا أنه حلال له، وكذلك زوجته كانت تعلم أنه حلال له، ولذلك قالت: كيف تحرم ما أحل الله لك؟ إذن محمد كان يعلم أن هذا الفعل حلال ومع ذلك حرمه على نفسه. ماذا يسمى هذا التصرف في القرآن يا ترى؟ يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. التفاسير تقول أن هذه الآية نزلت في القسيسين والرهبان الذين حرموا على أنفسهم بعض الطيبات مثل الطعام والنساء، ثم تختم الآية بقول الله أنه لا يحب المعتدين. ولكن
ألم يرتكب محمد نفس هذه الجريمة؟ ألم يحرم محمد على نفسه ما أحل الله له رغم معرفته المسبقة أن ذلك حلال له؟ ولكن كما رأينا منذ قليل محمد لديه حصانة من مخالفة أوامر الله وحصانة من العقاب الذي يناله أي إنسان آخر ليس محمد. محمد فقط يعاتب على ذنوبه وأخطائه ولا يعاقب عليها ولا يحاسب مثل غيره من البشر رغم أنه المفروض من البشر. ولذلك الآية التي تخاطب محمد تنتهي بكون الله غفور رحيم، بينما الآية التي تخاطب الذين آمنوا تنتهي بكون الله لا يحب المعتدين. لو أي مسلم حرم ما أحل الله له سيصبح معتديا لا يحبه الله، بينما لو محمد هو الذي حرم ما أحل الله له فإن الله غفور رحيم. والسؤال هنا، هل من حق المسلم التأسي بمحمد في هذه الحالة؟ في كلتا الحالتين سيكون المسلم قد خالف نصا قرآنيا. لو تأسى بالرسول وحرم ما أحل الله له سيكون قد خالف أمر الله، ولكن لو لم يحرم ما أحل الله له سيكون قد امتنع عن التأسي بمحمد. بالنسبة لمن سيقول ولكن الله عاتب محمد وأنبه على فعله، مما يعني أن هذا الفعل خطأ ولا ينبغي على المسلم التأسي به، هذا يعني أن محمد يخطئ ويخالف القرآن وأنه مثل غيره من البشر يرتكب الذنوب والمعاصي، فلماذا يتأسى به المسلمون من الأساس؟ كيف كان خلقه القرآن وهو أول من خالفه وهو الوحيد الذي من حقه مخالفة القرآن؟ لو كان واجبا على المسلم التأسي ببعض أعمال محمد فقط هذا يعني أنه ليست جميع أعمال محمد جديرة بالتأسي، ولكن لو كان واجبا على المسلم التأسي بجميع أعمال محمد فهذا يشمل التأسي بذنوبه وأخطائه، وقد تحدثت عن هذا الموضوع بتفصيل أكثر في الجزء الأول من هذه السلسلة. عندما يخطئ محمد فالله يعاتبه ويؤنبه ويحذره ثم يغفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. ولكن ماذا عن بقية البشر؟ لماذا لا يحذر الله بقية المؤمنين كما حذر محمد؟ لماذا أعطى الله محمد عدة فرص لتصحيح أخطائه وعاتبه عندما أخطأ، بينما حرم بقية الناس من هذه الفرص ولم يعاتبهم ولا مرة واحدة عندما أخطأوا كما فعل مع محمد؟ وهناك العديد من الأمثلة الأخرى التي يتدخل فيها الله من أجل محمد بينما يتخلى عن بقية البشر. مثلا، ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. محمد كاد أن يميل إلى الكفار لولا تثبيت الله له، مما يعني أن الله منع محمد من الكفر. العبرة من هذه الآية هي أن إيمان محمد ضعيف وعلى وشك الانهيار لولا تثبيت الله له، ولذلك قال محمد حسب زعمهم لا تكلني إلى نفسي طرفة عين. وأيضا أن أي مؤمن يركن أو يميل إلى الكفر يعني أن الله لم يثبته كما ثبت محمد. المخالفة الثالثة، محمد حاول الانتحار. هناك رواية صحيحة في صحيح البخاري تقول أن محمد حاول أن يلقي بنفسه من شواهق الجبال لأن الوحي انقطع عنه، ولكن جبريل تبدى له قبل أن يلقي بنفسه وأكد له أنه رسول الله حقا، مما طمأن قلب محمد وجعله يتراجع عن الانتحار. معظم الفقهاء والمفسرين وكذلك معظم المسلمين ينفون هذه الرواية ويزعمون أنها ليست من صحيح البخاري في شيء، لأنه لا يوجد أي سند على وقوعها، وأيضا لأن الزهري أضاف تفاصيل الانتحار هذه دون أي إسناد. بغض النظر عن كون هذه الحادثة حقيقة أم افتراء، هي لا زالت موجودة في صحيح البخاري الذي يكن له معظم المسلمين كل التبجيل وكل الاحترام. بما أنه لا يوجد أي شك عند المسلمين أن هذه الرواية غير صحيحة وأن محمد لم يحاول الانتحار أبدا، لماذا لا يزيلون هذه الرواية التي تضعهم في موقف حرج وصعب؟ لماذا لا يحذفون رواية تسيء إلى محمد وتطعن في مصداقية البخاري؟ هذه الرواية تطعن في صحة صحيح البخاري وتشكك في مصداقيته وأساليبه في جمع وتوثيق الأحاديث الصحيحة. لو كانت هذه الرواية بها عيوب وأخطاء وادعاءات كاذبة فمن المؤكد أن غيرها من الأحاديث والروايات أيضا تحتمل وجود الأخطاء والعيوب والادعاءات الكاذبة. لو أخطأ راو واحد فقط في صحيح البخاري فمن المؤكد أن غيره أخطأ أيضا. حذف هذه الرواية في مصلحة المسلمين، لأنهم بذلك سينفون عن محمد تهمة الانتحار وسيعززون مصداقية صحيح البخاري، وأيضا سيحمون المسلمين الذين قد يحاولون الانتحار تأسيا بمحمد.
فلماذا لا يحذفون هذه الرواية؟ لأنه حينها كلمة صحيح لن يكون لها أي قيمة، ولكن هذا الحديث تبعا لهم ليس صحيح، فلماذا لا يحذفون هذه الرواية؟ لأنه حينها كلمة صحيح لن يكون لها أي قيمة، ولكن هذا الحديث تبعا لهم ليس صحيح، فلماذا لا يحذفون هذه الرواية؟ لأنه حينها كلمة صحيح لن يكون لها أي قيمة، ولكن هذا الحديث تبعا لهم ليس صحيح، فلماذا لا يحذفون هذه الرواية؟ لأنه حين كلمة صحيح لن يكون لها أي قيمة. هذا بالنسبة لأعمال محمد التي تخالف القرآن. هل من واجب المسلم التأسي بأي من هذه الأعمال المخالفة للقرآن أم لا؟ لو كانت الإجابة نعم، إذن أنت تخالف نصوص القرآن صراحة، ولكن لو كانت الإجابة لا، إذن أنت لا تطيع الرسول ولا تتأسى به. وحينها كيف تبرر لنفسك عدم طاعة أمر الله بطاعة الرسول والتأسي به؟ كيف تطيع الرسول وكيف تتأسى به؟ المفروض أن يتعمق كل مسلم في جميع آيات القرآن كي يفهم بالضبط وبالتفصيل ما يريده الله منه، ولكن في الواقع نجد أن معظم المسلمين لا يفهمون شيئا من القرآن، وإنما يمرون على آياته صما وبكما وعميا لا يفقهون شيئا مما يقرؤون أو مما يحفظون. هل لمجرد أنك صدقت أن الآيات من عند الله يعني أنك تطبقها؟ كيف تطبق ما لا تفهمه؟ في الحلقة القادمة سنتعمق في أعمال وأفعال محمد خلال حياته ورسالته لنحدد طبيعة شخصيته وتصرفاته، ولنرى إن كان فعلا أسوة حسنة أم لا.